Assalamu alaikum la famille, j'espère que vous allez bien. Marhaba bikoum معنا في une nouvelle vidéo d'analyse et de pronostic. Bien sûr, les trois vidéos avec la reprise de l'Europa League ou la Champions League, on a cartonné. فرقنا ديال بصح. قبل ما نبدا la vidéo, je tiens à vous remercier pour votre soutien. شكرا على le soutien ديالكم. Les vidéos رجعوا كيضربوا 1K ديال les vues. يعني من بعد ما كنت حبست لاشين يوتيوب، من بعد ما لاكتيفيتي في لاشين يوتيوب كانت طاحت بزاف. كنا يلاه فاش رجعنا يلاه ولينا كنضربو اونتر 400 و 600 فيو. دابا بدينا كنطلعو لو نيفو 1000 فيو باغ فيديو. لو نومبر ديال لي جيم طلعو، لو نومبر دو كومونتير طلعو. دونك ميرسي بوكو لا فامي، ميرسي بور فوتر سوتيان. بيان سور انا كنربحكم فلوس، نتوما كتربحوني هاد لا موتيفاسيون هادي. دونك اليوم عندنا لو ماتش ديال اليوروبا ليغ. اليوم لاندي كاين الانتر ميلان كونتر باير ليفركوزن، مانشستر يونايتد كونتر اف سي كوبنهاغن. نعطيكم لاناليز ديال لي دو ماتش وغير نعطيكم ان سول برونوستيك في هاد لو ماتش، ونزيدكم ان اوتر برونوستيك من بعد. دونك اوتر بروميير ماتش اللي غادي نحطو فيه لو برونوستيك هو الانتر كونتر باير ليفركوزن. دونك هاد لو ماتش هذا لو ديرني ماتش ديالهم، الانتر ميلان كانت ربحات خطافي 2-0. باير ليفركوزن قصات رونجرز ب 1-0. كوتي فورم عندنا الانتر ميلان اللي اون توب فورم دوبوي لا ريبريز، ولا نقدروا نقولوا لا سيزون كامله. سالاو لا سيريا ا 2 بوين ديكار مع لا جوفنتوس، يعني كانوا على شويه يقدروا يديوها. كوتي افكتيف عندهم ان تري. غادي نشوفوا ليكيب اللي لعبات كونتر خطافي. ها هي. دونك فاش كنشوفوا لو 11 ديبار كنشوفوا بيلا كونتي داخل بليكيب تيب، كتعني على انه il est concentré à 100% على هاد لا كوب. لوكاكو، مارتينيز اون اتاك دو بوينت، يونغ، بروزوفيتش، دومبروزيو، باريلا، غاغليارديني وباستوني، تيفريج وغودين اون ديفونس. بيان سور ميم في البون توش عندهم دي جوور واعرين بحال اليكسيس سانشيز، كريستيان اريكسن اللي كندخلو ماركا، بيراغي. دونك هادو سو سون دي جوور اللي يقدرو يديرو لا ديفيرونس. سكرينيار اوسي. دونك ليفيكتيف ديالهم il est au top. وسط كي امبورطون هو ان كونتي مع هاد اليوروبا ليغ جات اون فان سيزون، يعني كيلعب ليكيب تيب، لو 11 ديبار تيتولار. غنشوفو دابا لي ستاتيستيك كيما تشوفو ما كاين دو فيغ بالنسبه للانتر ميلان. قدروا يربحوا دو غون زيكيب. اخر ماتش ديالهم كان كونتر لاتالانتا، كانوا قدروا يربحوه ب 2-0. دونك ليطا دو فورم لوجيكمون elle est au top du top. Pour Leverkusen, l'état de forme ديالهم elle est moyenne. عندهم une belle équipe تا هما. عندهم كايل هافرتز اللي c'est un grand joueur. واخا il est jeune ولكن تيماركي، تيحرك الميديو اوفونسيف بزاف، تيحرك لا لين داتاك بزاف. ها هي ليكيب ديال ليفركوزن جاي كتدخل بليكيب تيب تقريبا فولوند، هافرتز، ويرتز، ديابي، بالاسيوس، ارانغيز، بندر، تابسولا، بندر وسينكرافن. دونك سي اون ايكيب حتى هي مزيانه كنتبعهم في البوندسليغا. عندهم بيل ايكيب، ولكن فهاد لو ماتش ديال اليوروبا ليغ جو لي فو با اليميني الانتر ميلان. شفت حاجه اخرى متكونسونطريش عليها، هو كونتي في كونفيرونس بريس ديالو قالك موتيفا لي جوور او ماكسيموم، وقال لهم يعطيو لو ماكسيموم ديالهم فهاد لو ماتش ديال اليوروبا ليغ. باغي لا كاليفيكاسيون، باغي يدي اون كوب مع الانتر ميلان. دونك يديرو دو تو بور لو تو باش يتكاليفيو. يعني فاش تيخرج ان اونترينور بحال هاد بحال هاد لي ديكلاراسيون كتبين لامبورطونس ديال هاد لو ماتش هذا بالنسبه ليه وبالنسبه ليكيب. دونك غنمشيو لبيت 365 غنشوفو لو ماتش ديالنا.
عندنا الانتر ميلان كونتر باير ليفركوزن. انا لا كوت ديال انتر ميلان 2-10 ولا كوت ديال ليفركوزن 3-40 والماتش نول 3-50. انا في هذا الماتش هذا شنو غادي نعطيك؟ انا نعطيك الانتر ميلان تو كواليفاي كوت 1,57. سي اون تري بيل كوت زوينه. يقدر يمشي ماتش اكس ويتلعب على لي برولونغاسيون. المهم بوغ اسيغي ان بو نلعبو الانتر ميلان تو كواليفاي. بور لو دوزيام ماتش ما عندي ما نقول فيه بزاف يعني. لافونتاج إلي بوغ الباير مانشستر يونايتد. مانشستر يونايتد كتدخل بليكيب او كومبليت حتى هي في هاد اليوروبا ليغ يعني جاية لعبة باش تديها. ها هما من ليكيب هاد لو ماتش هذا حيت كانوا ديجا ربحو 5-0 في الماتش هذا طورنو ليفيكتيف. ولكن في هاد لو ماتش كونتر كوبنهاغن نورمالمون مارسيال راشفورد برونو فرنانديز المهم ليكيب او كومبلي غتكون لوجيكمون غادي يربحو. ولكن لاكوت اني با تري انتريسونت. هانتوما كتشوفو الاس ديالها 1.22 وميم البلوس اللي فيه لو ريسك يعني اوفر 2.5 يلاه كوتا 1.57. دونك سي ان ماتش ا ايفيتا من الاحسن. ونشوفو لي ماتش ديال دوما. بور دوما كاين ان ماتش اللي عجبني هو الشختر دونيتسك كونتر بازل. الشختر دونيتسك ولا عطيتها ليكم السمانة الفايتة عطيت ليكم دو شونس ديالها كانت كوت 1.60 جو بونس دازو ربحنا. هاد ليكيب هادي كتعجبني بزاف متبعة زعما من ديما. لو ماتش الاخر كونتر وولفسبورغ دارو ان تري غون ماتش كانوا بزاف لي زوكازيون. واخا كتشوف هاد السكور ديال 3-0 يبان لكم بلي الماتش كان فاستيل ولكن لا. لا 3 بوت تماركاو حتى للدقيقة الاخرى يعني فوق الدقيقة 92 تماركاو 3 بوت. دونك لو نيفو لو نيفو ها هو كيما تشوفو تا هما كاينه دو فيغ سوا في البريمير ليغ ديالهم سوا في لي ماتش اميكو سوا ميم في اليوروبا ليغ كانوا غير كيربحو. عندهم ان افكتيف واعر عندهم ان ايكيب واعره عندهم دي زاتاكون بوينت واعرين. المهم سي اون ايكيب كتجيني انا كومبليت وتا هي من لي زيكيب اللي تقد دير شي حاجه في هاد اليوروبا ليغ. عندهم الطايزن هذا ستات واعر بزاف. الناس اللي متبعين كورة راه يعرفوا. عندهم مورايس واخا زقل بزاف الماتش اللي فات وماركا 2 بوت واعر حتى هو. عندهم غارديان تري اكسبيريمونتي عرفتي شحال جبد كونتر وولفسبورغ. دونك سي اون ايكيب او كومبلي. بوغ بازل ربحوا انتراخت فرانكفورت ولكن فرانكفورت ني با توب دو توب. بداو كيرجعوا النيفو ديالهم. ولكن في هاد لو ماتش هذا جو دون لافونتاج لشختار دونيتسك. نمشيو لبيت 365 ونشوفو لو شوا اللي غادي نعطيكم في هاد لو ماتش هذا. دونك شختار دونيتسك لاكوط راه بدات كطيح يلا دابا الشتا. دونك شختار دونيتسك تو كواليفاي كود 1.44. لاكوط ديال شختار دونيتسك تو كواليفاي كانت 1.55 جو بونس بحال الانتر ميلان تقريبا نقصات. دونك دو بريفيرونس لعبوها من دابا و جيسبر انه لي دو ماتش غادي يدخلوا. غدا نقدر نعطيكم ان اوتر برونوستيك على الماتش ديال وولفز ولكن يتحط في انستغرام. بور لا فيديو ديال اليوروبا ليغ ها هي. مور هاد لا فيديو غادي تكون اون اوتر فيديو ديال لا تشامبيونز ليغ تكون غالبا دوما ان شاء الله. جيسبر ان لو تيغي يدخل. جيسبر ان الاناليز تكون عجبتكم. لا لوجيك هي كاينه القرايه ديال الماتش هي كاينه خاصنا ان بو شونس ان شاء الله كلشي يدخل. بون كوراج لا فامي فورسانو ما تنساوش ان ماكسيموم دو لايك دو كومونتير بور لا موتيفاسيون. اللي مازال متبعناش سور انستغرام دخل سور انستغرام زيد فاكتوري تما كنبارطاجي لي تيكي غانيون. تما كنحط تما كنكونو ديسپونيبل 24 اور سور 24 لي زانفورماسيون لي كومبوزيسيون. المهم دخلوا ما غاديش تندموا. بون كوراج لا فامي.